بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك العليم الحكيم. إخوان، مرحبا بكم في تتمة فورماسيون تخ ميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي. دونك دابا وصلنا اكزيرسيس نيميرو 2 في الموديل ديال الكترونيك دو بويسونس. دونك في الفيديو الاول تعرفنا على هذا المونتاج، تقريبا راه هو نفسه اللي يزيد. وكانت عندنا غير ريزيستونس وحده، دابا ولات عندنا دو ريزيستونس وزدنا واحد ريزيستونس اللي هي فاريابل اللي هي ار جي في. دونك المونتاج بقى هو النيت. تغيروا الاسئله وتغير المونتاج، جديد فيه ريزيستونس فاريابل سيتو. بالنسبه للطونسيون كذلك عندنا 100 220 غاسين 2 سينوس 100 فوا بي فوا تي. بالنسبه للفي اف طونسيون ديال لا ديود هو 0.6. بالنسبه للفي جي تي هو لا طونسيون اونتر الكاشيت ايكال توت ايكال 1 فولت. بالنسبه للاي جي تي لو كورون كاشيت ايكال 10000 امبير. بالنسبه للكورون كاشيت ماكسيمال ايكال 50000 امبير. pour la valeur résistance RC égale 20 ohms. Donc, calculer les questions. 1. La valeur de RG min. La valeur de RG minimale et choisir une valeur standard. نحسب ليا القيمة الدنيوية ديال RG وخصها ليا شي قيمة ستاندار. Question 2. L'angle d'amorçage minimal. شحال l'angle المينيمال باش يتامورسي ليا التيرستور لوغسكو عندما تكون RG في كتساوي 0. واضح. سؤال 3. لا فالور ماكسيمال دو ار جي في. شحال اكبر قيمه ممكن تاخذها ار جي في. غادي نشوفوا هادشي. 4. لا فالور دو ار جي في بوغ اوبتينير ان امورساج 45. قالك الا كان عندنا لونغ دامورساج كتساوي 45 شحال غتكون كتساوي ار جي في. هادشي اللي كاين. دونك نتعرفوا على نشوفوا لي سوليسيون السؤال الاول. قالك لا فالور ديال ار جي مين شحال كتساوي. كذلك دائما نخدموا بالمايل قلنا اس ايكال كو ايكال ار جي مين و اي جي زائد اي جي ار جي في. حيتاش الكورون اللي غيدخل ليا خد ريزيستونس هو نفسه اللي غيدخل ليا خد ريزيستونس هو نفسه اللي غيدخل من التود هو نفسه اللي غيدخل لكاشيت. اذا هذا الكورون كامل اللي غيدخل ليا راه هو الكورون ديال الكاشيت اللي هو اي جي فون مزيان بلس VF plus VGT. Très bien. باش كنقلبو لا ريزيستونس ار جي مين. اذا هادي ار جي مين شنو كتساوي؟ كتساوي او اس موان اي جي ار جي في موان في اف موان في جي تي sur quoi? sur اي جي. Très bien. دونك باش تكون هاد ار جي مينيمال، باش تكون هادي صغيره خاص تكون هادي كبيره، وباش تكون هادي كبيره عطينا الطونسيون ماكسيمال. حقاش قد ما كبرات هادي قد ما غتصغر هادي، وحنا باغيين هادي تكون صغيره بزاف، اذا غادي نكبروا هادي بزاف. ما غاديش ناخذوا 10، غادي ناخذوا 50. اي جي ماكس كتساوي 50. اذا فهمنا دابا واش غادي ناخذوا هادي. بالنسبه لهادي باش تكون هاديك الا كانت هادي الا بغينا هادي تكون صغيره، هاد البسط حتى هو خاص يكون صغير. واضح؟ يعني باش يكون هذا البسط حتى هو صغير خاص هاد في جي تي تكون صغيره، هذا صغير هذا صغير هذا صغير باش كامل يكون صغير. دونك بالنسبه لهاد اي جي ار جي باش تكون صغيره هادي راها فاريابل، يعني كنتحكموا فيه هنا غادي نعطيوها من زيرو حتى لاصغر قيمه، وقلنا هادشي كامل خاص يكون صغير، يعني هادي خصنا نعطيوها اصغر قيمه اللي هي زيرو. غادي تحيد لينا خاص يبقى عندي او اس ناقص في اف ناقص في جي تي. واضح؟ دونك شنو كتساوي ليا هذا باش يكون صغير غيبقى ليا غي او اس سور اي جي تي ماكس اللي هي 220 racine 2 sur 50 fois 10 à la puissance moins 3. دير الكالكيل ونشوف. On a 220 racine 2 sur 50 fois 10 à la puissance moins 3 égale quoi? Égale 6222,53. هادي بالأون دونك تساوي 6,2 كيلو أون. دونك هادي هي لا فالور مينيمال ديال ار جي. قالك لا فالور دو ار جي مينيمال اي شوازي ان فالور ستاندار. دابا قالك هو اختار ليا شي قيمه ستاندار. قيمه ستاندار خاصها غير تكون كبر من هذيك لا فالور مينيمال. يعني مثلا حنا خرجت لنا 6.2 على سبيل المثال حنا غادي نختاروا 6.4 ولا 6.6 ولا 6.4 ولا 6.8 كاع.
إذا ار جي مينيمال تساوي 6.8 كيلو. هذه اللي اختارينا حنايا، وهذه اللي لقينا ببارت كالكول. فهم السؤال الأول مزيان. كيسيون 2. l'angle d'amorçage minimal lorsque RGV égale 0. هنا كنعرفو بأن ES égale quoi؟ égale RG minimal UG plus UG RGV plus VF plus VGT. ده هو قالك l'angle d'amorçage minimal lorsque RGV égale 0. مادام RGV كتساوي 0 لقينا 0 في EG هادي كامل مشات. تخي بيان. يعني ES شنو كتساوي؟ كتساوي لي RG مينيمال فوا UG لونغول دامورساج مينيمال. يعني غادي ناخدو هذا مينيمال وهذا مينيمال. RG مينيمال بلس VF بلس VGT. إذا هما شنو باغيين؟ باغيين لونغول دامورساج. إذا 220 غاسين 2 سينيس ديال ألفا اللي كنقلبو عليها اش كتساوي ليا؟ كتساوي لي RG مين اللي لقيناها 6.8 فوا لو كورون IG اللي هي 10 على بويسونس موان 3 حقاش هاد ملي أمبير بلس VF اللي هي 0.6 بلس VGT اللي هي 1. دونك سينوس ديال ألفا إيكال كوا؟ قلنا 6.8 في 10 كتساوي حقاش هادي 6.8 كيلو أنا في 10 أس 3 وهادي 10 أس ناقص 3 غادي نسامبليفيها تبقى لي 6.8 في 10 اللي هي 68 زائد 1 اللي هي 69 زائد 0.6 اللي هي 69.6 69.6. إذا سينيس ديال ألفا كيساوي ليا 69.6 على 220 غاسين 2 شحال كتساوي 69,6 sur 220 racine 2 égale quoi? Égale 0,22. Donc باش نخرج ألفا اش كتساوي؟ كتساوي سينيس موان 1 ديال 0,22. دونك سينيس موان 1 0,22 égale quoi? Égale 12,70 دوغري. هذه هي لونغل دامورساج. وهذا هادشي مزيان. لونغل دامورساج مينيمال راه خرجناه. بالنسبة لكيسيون 3 قالك لا فالور ماكسيمال دو ار جي في. لونغل لا فالور ماكسيمال ديال ار جي في. دونك باش تكون عندنا لا فالور ماكسيمال ديال ار جي في أكبر قيمة ديال الار جي في من 0 حتى لأكبر قيمة غادي ناخدو لونغل دامورساج هو أكبر قيمة. وشحال أكبر قيمة اللي ممكن تاخدها لونغول دامورساج؟ هاد المعلومة عقلو عليها. أكبر قيمة ممكن تاخدها لونغول دامورساج هي 90. غتقولي ميمكنش في بعض التمارين وفي بعض الحالات دارينا البروف في الكلاس بأن لونغول تقدر تكون 140 تقدر تكون 150 تقدر تكون 260 تقدر تكون 300 كاع. راه ميمكنش تكون 300 صغر من 90. أنا كنقول لكم ممكن بأن 90 راه كبر من 200 و90 كبر من 300 و90 كبر من 100. تقولي عطيني ديمونستراسيون برهن عليه هادشي مزيان. عارفين الدائرة المثلثية ياك في المات؟ هاد المحور ديال الكوسينوس وهاد المحور ديال السينوس. تخي بيان. هنايا شحال الزاوية عندنا؟ الزاوية عندنا بي سيغ 2 وهنايا بي وهنايا موان بي سيغ 2 وهنايا 0. واضح مزيان. هاد بي سيغ 2 راها بالراديان. إلا حولنا هاد الدوغري شحال؟ 90. هاكاك. إلا درنا السينوس ديال 90 السينوس ديال 90 شحال كيساوي؟ السينوس ديال 90 كيساوي ليا 1. نشوفو مثلا حنا كان عندنا 140 مثلا 140 دوغري غنديرو السينوس ديال 140. دونك السينوس ديال 140 كتساوي ليا يلاه 0.64. إذا راه 90 كبر من 140. إلا كانت عندي لونغول دامورساج ألفا كيساوي 90 لأن راه هي القيمة المطلقة ميمكنش تكون شي قيمة كبر من ألفا كتساوي 90. إلا كانت ألفا كتساوي 140 راه السينوس ديالها يلاه كيساوي 0.64 اللي هو دائما غادي يكون صغر من 1. لو واخا تاخد حتى 300 عندي هنايا 300 إلا درتي ليا السينوس ديالها غتكون نيجاتيف يعني راها صغر من 1. إلا خديتي غير في هاد المجال الموجب مثلا عندك هنايا أكبر قيمة 180 خديتي حتى هنايا 170 نديرو السينوس ديال 170 أكيد غادي نلقاوها صغر من 1.
سينوس ديال 170 ها يلاه كتساوي ليا 0.17. سينوس ديال 170 يلاه كتساوي ليا 0.17. إذا 0.17 راه صغر من واحد. إذا أكبر قيمة ممكن تاخدها لونغل دامورساج هي 90. عقلوا عليها مزيان. واخا يعطيك ألفا كتساوي 140 ولكن راه ماشي هي لا فالور ماكسيمال. لا فالور ماكسيمال ألفا هي 90. إلا كانت ألفا كتساوي 90 راه أكبر من ألفا كتساوي مثلا 140 ولا 180. واضح؟ دونك هادي الديمونستراسيون ديالها. اللي بغيت يتأكد يرجع للدائرة المثلثية ويجبد الكالكاتريس ويحسب بالسينوس وراه غادي يفهم مزيان. دونك هو قالك لا فالور ماكسيمال دو ار جي في. باش تكون عندي لا فالور ماكسيم ديال ار جي في خاص تكون عندي لونغل دامورساج ماكسيمال. غناخد لونغل ماكسيمال اللي هي قلنا 90 هاكاك. وغادي ندير المايل اون او اس ايكال كوا ايكال ار جي اي جي بلس اي جي ار جي في ماكس بلس في اف بلس في جي تي. تري بيان. دونك شنو باغينا؟ باغينا ار جي في ماكس. ار جي في ماكس اش كيساوي؟ كيساوي او اس موان ار جي اي جي بلس في اف موان في اف موان في جي تي sur quoi? sur اي جي. هاكاك. دونك او اس شنو كتساوي؟ قلنا هي 220 غاسين 2 سينيس ديال الفا ماكسيمال هي شحال؟ هي 90 هاكاك ناقص ار جي اي جي. دونك باش تكون هادي ماكسيمال خاص هادي تكون، باش تكون هادي كبيره بزاف خاص هادي تكون كبيره وخاص هادي تكون صغيره. دونك مغاديش ناخدو اي جي ماكس، غادي ناخدو اي جي من اللي هي 10 ملي امبير. دونك 10 في 10 أس ناقص 3 اللي هي 10 أس ناقص 2 هاكاك. كذلك ار جي ديجا لقيناها 6.8 6.8 في 10 أس 3 حقاش بالكيلو غادي نحولوها لأوم. والكورون عندنا 10 في 10 أس ناقص 3 اللي هي 10 أس ناقص 2 ولا غادي نخليوها 10 في 10 أس ناقص 3 ناقص في اف اللي هي 0.6 ناقص في جي تي اللي هي 1 فولت. دونك سينوس ديال 90 قلنا شحال؟ هي واحد. دونك كتبقى ليا 220 غاسين 2 ناقص 10 ناقص غادي بشويه تتبقى ليا 6.8 في 10 اللي هي 68 ناقص 0.6 وناقص 1 اللي هي ناقص 1.6 لا 10 أس ناقص 2. دونك غندير كالكيل ونشوف شحال كتساوي. اون 220 غاسين 2 موان التوتال ديال 169.6 باردون 220 غاسين 2 moins 16.6 sur 10 à la puissance moins 2. دونك تساوي ليا 24152 أوم اللي هي 24 كيلو فاصلة 15. هي ار جي في ماكسيمال. واضح؟ نتمنى نكونوا فهمنا هادشي مزيان. دابا غادي نشوفوا السؤال الاخير. قالك لا فالور دو ار جي في بوغ اوبتونير ان امورساج 45 دوغري. هاك حنا عندنا او اس شحال كتساوي؟ او اس كتساوي 220 غاسين 2 سينيس ديال الفا اللي هي 220 غاسين 2 سينيس الفا شحال عطينا لينا؟ عطينا لنا 45. نشوفو سينيس ديال 45 شحال كيساوي. كيساوي 0.70. 0.70 إلا ضربتها فوق 220 غاسين 2 شحال كتساوي؟ إذن او اس غتبقى ليا هي 220 فولت. تخي بيان. إلا جيت نخدم بهاد المايل أون او اس إيكال كوا دائما نبقى نخدم غير بهاد المايل كتساوي اي جي ار جي مين بلس اي جي
RGV plus VF plus VGT. واش نبغي لا فالور دو RGV. فين هي RGV؟ هي هادي. إذن RGV شنو كتساوي؟ كتساوي US موان UG RG min plus moins VF moins VGT sur quoi? Sur IG. صافي وغادي نحسب عادي. و شحال لقيناها؟ هي 220 موان IG RG. IG قلنا هي 10، RG قلنا هي 6.8 كيلو، فوق IG اللي هي 10 أس ناقص 3 موان هادي كاملة كيساوي 1.6، حق 0.1 و 0.6 هي 1.6 ناقص 1.6 على 10 فوا 10 على بويسونس موان 3. دونك هادي غتعيد غتبقى ليا 220 موان 68 موان 1.6 اللي هي 10 فوا على بويسونس موان 3 كتساوي 220 موان 69.6 على بويسونس موان 2. moins 66.6 10 à la puissance moins 2. RGV كتساوي ليا 15 كيلو أوم. دونك ملي كيقولك هادشي كاوندور راك كتشوفها غير من المايل، كدير الواد مايل كتخرج لك وكتشوف داكشي اللي عاطيك هو، ما عطاكنا لا ولا مونساج كتخدم بيه. هادشي اللي كاين. دونك نتمنى التمرين يكون مفهوم، راه بحال التمرين الاول ما كاينش اختلاف، كاين غير شي حوايج بساط راهم وضحناهم. دونك الكي لا طال عليكم لا توقفوا عند الحل اللي نكمل فيما بعد، ولذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.